أهلا وسهلا بكم مشاهدين متابعين بين سبورتس. نرحب بكم في الكلمة الأخيرة حيث الكلام لا ينتهي والنقاش والحوار مستمر في كل ما يتعلق وفي كل تفاصيل هذه النسخة المونديالية الممتعة المثيرة من كأس العالم فيفا 2026. نرحب في نخبة من الصحفيين: مساعد العصيمي، صابر الغراوي، نبيل التليلي، وحيد سيوف. أهلا وسهلا بكم جميعا ومساء الخير. مساء النور مشاري، مساء النور لأصدقائنا ومساء المشاهدين الكرام. حياك الله. الجزائر تودع المونديال، لكن نذكركم في الطريق إلى النهائي. الطريق إلى النهائي بعد وصول أغلب المنتخبات إلى دور ثمن النهائي كما هو ظاهر أمامكم في هذه الصورة من تواجد مواجهة فرنسا مع باراغواي، المغرب مع كندا، قمة كبيرة في دور ثمن النهائي إسبانيا البرتغال، بلجيكا مع أمريكا، وكذلك من الناحية اليسرى البرازيل النرويج، إنجلترا مع المكسيك، وكذلك فيما يخص الجهة اليسرى في أسفل الشاشة فقط من تأهل إلى دور ثمن النهائي هي سويسرا، وبقية المواجهات ستتوضح معكم في مواجهات اليوم والغد. الجزائر تودع المونديال بعد الخسارة أمام سويسرا. نتابع. ودع المنتخب الجزائري المونديال بعد الخسارة أمام سويسرا بثنائية نظيفة كما تابعنا في هذه المواجهة. من أين تبدأ في هذا الخروج، خصوصا سويسرا تحقق فوزا في مباراة إقصائية في المونديال للمرة الأولى منذ عام 1938؟ الأرقام التاريخية كلها حققت أمام الجزائر، حتى ميسي دخل أبواب التاريخ من خلال الجزائر. صراحة إذا كان الربان كفيفا إذا كان الربان كفيفا يكون النتيجة غرق السفينة. صراحة المنتخب الجزائري الخسارة اليوم لم تبدأ اليوم من خلال هذه العاصفة، بل خلال الأيام الماضية، خلال السنوات التي قاد فيها المنتخب الجزائري منذ 2 ونصف. هذا المدرب الذي أثبت فشله بالنسبة للجماهير الجزائرية، مدرب فاشل، يعني أنشأ منظومة فيها ظلم كبير. أنا خليني أقول ليس ظلم، حجرة بالتعبير الجزائري والتونسي والمغربي. بس مدرب فاشل كما ذكرت. أكيد بهذا الوصف. أكيد مدرب فاشل، لأنه خلال الفترات الماضية منذ 2 ونصف لم يتمكن من تصحيح الأخطاء التي كانت على مستوى الدفاع. تخيل فقط المنظومة التي يتواجد فيها الدفاع، عيسى مندي وكذلك رامي بن سبعيني، أثبتت فشلها. رغم ذلك اعتمد على هذه المنظومة. والغريب في الأمر خلال كأس أفريقيا في المباريات الأخيرة، وكذلك التصفيات الأخيرة في كأس العالم، وحتى المباريات الودية الأخيرة لتحضيرات كأس العالم، المدرب أشرك لاعب مثل زين الدين بالعيد في الأخير لم يشاركوا في كأس العالم. هذا ظلم كبير، هذه حجرة كما نقول في الجزائر وتونس والمغرب. حتى بالنسبة لوسط ميدان، هل يعقل لاعب من طالب غاب لسنوات للمنتخب الجزائري عندما يعود ويلعب أساسيا على حسب من؟ ياسين تطراوي. أليس هذا فشلا ذراعا في تكوين منتخب من هذا المدرب الذي أثبت فشله بالنسبة للقارة السمراء في خلال كأس أفريقيا الأخيرة، عندما قال المدرب إريك شال: تفاجأت عندما لعبت المنتخب الجزائري بدون رأس حربة. واليوم مراد ياكين في التصريح في المؤتمر الصحفي قال نفس الشيء: تفاجأت منتخب جزائري يلعب بدون رأس حربة، بدون مهاجم. ليس هذا فشلا؟ مدرب عندك جوهرة مثل إبراهيم مازا، هل يعقل يلعب رأس حربة أو مهاجم وهمي؟ هذا اللاعب اليوم شاهدت في تويتر الناس تتحدث أنه لاعب منفوخ. تعرف لماذا؟ لأن المدرب أشركه في منصب غير مركزه الذي يلعب في نادي باير ليفركوزن. حتى بالنسبة لشيبي لعب مباراة جيدة أمام الأرجنتين وحتى أمام النمسا والأردن، اليوم أشركه في منصب غير مركز اللي لعبه في المباريات الماضية. هذا فشل ذريع بالنسبة لهذا المدرب. مدرب الغريب في الأمر يتم تجديد العقد تاعه قبل المونديال لمدة 2 وهو بدون هدف. مدرب أصلا الجمهور الجزائري عندما تحدث على إفريقيا أثبت الكرة الإفريقية أو الأفارقة عرفوا أن هذا المدرب فاشل. الجماهير الجزائرية كانت عارفة أنه هذا المدرب فاشل، لأنه منظومة فيها حجرة، ظلم كبير بالنسبة للاعبين. اليوم بدون رأس حربة. نعم. عندنا نذير بن بعلي مصاب. نعم.
كان المفروض يكون عندك لاعب مثل بونجاح. صحيح. بونجاح المظلوم مسكين. يعني اللاعب خلال الفترة الماضية كان هو رأس حربة، فجأة يجد نفسه خارج المونديال. جميل. إذا شاهدنا الجماهير الجزائرية حاضرة يا نبيل، الجماهير الجزائرية في حالة عدم رضا، زعل، غضب، خصوصا تملك الأسماء، تملك الإمكانيات. تفسير هذا الخروج من أين تبدأ من حديث وجزئيات حديث وحيد تحديدا، وكذلك من حالة الزعل والغضب للجماهير الجزائرية؟ نعم. وحيد ربما دخل في تفاصيل أكثر تقنية وبخصوص المدرب في المباراة. أنا نحب نحكي عن شيء أكبر من هذا. محاربي الصحراء، تعرف هذا الاسم ولد من العناد والقتال. في اليوم غاب هذا الاسم ولم تحضر في الميدان. لما الجماهير الجزائرية لا يقلقها الخسارة أو الخروج أمام سويسرا، ما يقلقها هو أن سويسرا لم تشعر ولو للحظة أنها تلعب أمام الجزائر. الجزائر من المنتخبات الشرسة، من المنتخبات المقاتلة، من المنتخبات التي لا ترمي المنديل. اليوم ما شفناش منافس لمنتخب سويسرا، رغم وجود الأسماء، رغم وجود العناصر، رغم وجود اللاعبين، ما شفناش ما كان يميز المنتخب الجزائري في السابق. وهذه شعور بالخيبة لدى الجماهير الجزائرية، هذا هو سببه، أنهم ما شافوش منتخبهم وهوية منتخبهم وشخصية منتخبهم اللي متعودين عليها. لخص كل المشاكل في المدرب وحيد، لخصت مشاكل قد تكون أعمق وأكثر في الروح والقتالية، هي أكبر. المدرب يتحمل ضمن أسباب أخرى. المدرب واحد من أهم الأسباب بالإضافة إلى أسباب أخرى. طيب مساعد، منين تبدأ في جزئيات وأفكار؟ ببدأ أنا في الجزائر من بداية البطولة. الجزائر أنا شفت لها الحين هذه المباراة الرابعة، لم أشاهد مباراة تشبه الأخرى أبدا. كل مباراة بتكتيك مختلف وأوضاع مختلفة، هذا يرهق الذهن اللاعبين، يعني يعيد صياغتهم، حتى بعض المراكز تتغير في منتخب الجزائر. مباراة الأمس أنا الحقيقة اللي لاحظته أكثر أنه عملية أنت تبدأ أمام سويسرا مندفع للأمام إلى درجة أنه صار الهجوم المرتد خطر جدا جدا إلى الهدف جاء بوقت مبكر. غير ذلك أنت تعطيهم الفرصة، فريق منضبط تكتيكيا. يعني هو كان ينتظر، هو كان يعني يبدو لي انه كان مدربهم مراد انه كان يتوقع انه يبي يندفعون الجزائريين، وقاعد هو هذا الشيء اللي يحتاج. لا مساعد ذكر من نبيل نقطة، احنا دائما ما تعودنا من الجزائر انها تقاتل، نعم. تحضر بروح بشخصية. صحيح. جزائر كانت إذا نوعا ما باهتة في مسألة القتالية، وهي كانت تعطينا أكبر الأمثال، ودائما في كل مناسبات مهما كان الخصم مهما كان الحدث والمناسبة أنها تقاتل. صح. شوف أين القتالية؟ إلى الروح. كرة القدم تحتاج إلى القتال، تحتاج إلى الروح، لكنك أنت لما تعبث بالجانب التكتيكي أو بالمعنى المحلي، نقول إنه قصص الجنحان أو نتف الريش، أنا ما أعتقد إنه يقدر يطير المنتخب الجزائري الآن. وتبي تغيب الروح، تبي تغيب القتالية، يغيب كلش. يا أخي تخيل إنه فريق بدون ثبات تكتيكي، هذا اللي أنا شاهده في الجزائر، يلعب بأسلوب يعني أصبح متاح للجميع، الدفاع المتقدم. احنا لسنا فنيين متخصصين لكن نفهم نشوف. لا انا بدك تتكلم بلغه وانعكاس الشارع الجزائري يستحق اليوم ان نتكلم بكل صراحه. صحيح. وبنتكلم بشكل مباشر. صحيح. من يتحمل هذا الاخفاق؟ يتحمله اول من يتحمله الاتحاد الجزائري بتوقيع عقد تجديد مباشره. يا اخي انتظر شوي، انتظر، عط فرصه، تجي توقع مع المدرب. الجانب الثاني يعني تتحمل انت الاتحاد اللي ما ذكر وحيد. انت ذكرت المدرب، برجع لك لانه صابر بالروح. لو برجع واحد ذكره. لا بس ركز على المدرب. يا اخي انت عندك، وذكر انه مدرب فاشل. شوف هو من حقه يقول، لكن انا بقول بستشهد. يا اخي انا عندي اسلام سليماني ما زال يلعب كرة قدم، من افضل الهدافين في التاريخ الجزائر وافريقيا، من افضل يعني. وعندي ابو نجاح، انا معلش انا اختلفت مع ابو نجاح، لكن اسلام سليماني يا اخي لاعب بامكانيات موجود عالية. عندنا كم محلل في هذه التغطيه كاس العالم، بامكانيات عاليه. صحيح. بس وترى على فكره يلعب الى الان بحد انديه الدرجه الثانيه وهداف، والتاريخ الجزائري يشهد له. لاعب لو يعني انا بتكلم عن نقطه اخيره ابو محمد. يا اخي انا ما شفت لاعب محطه اللي يحتاجه الجزائر مثل ايش؟ سليماني لاعب محطه. تخيل امس شاهدنا ابو محمد، والكلام للجميع والمشاهدين الكرام، انا اللي شاهدته والله بعض الكرات انه عوار وما زال انهم يكادون يصطدمون ببعضهم، لاحظتوها. نعم. كور ضايعه. صابر. بداية أنا بالنسبة لي المنتخب الجزائري خرج
بمجرد ما استقبل هدف التعادل في مباراته امام النمسا، المباراه الماضيه ليست المباراه سويسرا، ان تكاسل اللاعبين حقيقه احبطني جدا، واحنا ما اتكلمناش في الجزئيه ديت لان المنتخب الجزائري كان مازال في البطوله، وكنت اتمنى ان يستغل المنتخب الجزائري هذه الفرصه ويثأر لنا جميعا من المنتخب النمساوي، ولكن تكاسل اللاعبين كان سبب في استقبال هذا بحجه ان انا بختار مسار الافضل. الثأر بالنسبه لي كان افضل من اهم شيء في المونديال. دي الحاجه الثانيه ان انا لا يمكن ابدا ان احمل المدرب لوحده الفشل. المدرب جزء من منظومه، ممكن يكون اخطأ، انما وحيد غرق في التفاصيل ونسى العنوان الرئيسي. من ضمن اهم العناوين الرئيسيه، انا ما شفتش في الثنائيات خلال المباراه لعيبه الجزائر زي ما انا متعود منهم، كل الثنائيات بيخسروها على غير العاده، كل الثنائيات. مش ممكن ده يكون شغل مدرب، انا مش ممكن شغل مدرب يكون لما يبقى في صراع على الكوره يقول للاعب او ينصحه ان انت تقاتل عشان تاخدها. دي بديهيات للاعب الكوره. كل لعيبه الجزائر في خلال مباراه اليوم تقريبا الثنائيات كلها كانوا بيخسروها بكل سهوله وبكل بساطه، وكانهم بيلعبوا حتى المباريات الوديه ما بيبقاش بالشكل ده. كمان في جزئيه، الاتحاد ليس دفاعا عن الاتحاد الجزائري، ولكن انت في مرحله احلال وتجديد، انت في مرحله تغيير جلد للفريق. بطبيعه الحال لازم يحدث اخفاقات زي ما في النجاحات. المنتخب الجزائري قبل بيتكوفيتش كمان كان في منحدر وكان في تراجع في المستوى وتراجع في النتائج. لا يمكن ان انا احمل كل التراجع في النتائج حاليا